السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الكرام والأفاضل، مرحبا بكم ودائما بالجديد. واليوم تخفيضات ما شاء الله avec un cadeau من عندنا bien sûr. خاوتي كما كنتوا شفتوا les kits الشابين وكما عودناكم ب les tables salle à manger الشابين، هذه المرة جبنا لكم deux tables salle à manger في ال six chaises وفي ال huit chaises، باهيين باهيين وال prix ما شاء الله. وكما قلت لكم ب cadeau شباب. تابعوا la vidéo نشرح لكم الطابله بالتفاصيل. toujours مخدومة en bois hêtre، toujours la couleur wengé النادرة خاوتنا كيما راكم تشوفوا. huit chaises dimensions تاعها متر 90 على 90 bien sûr، قمة الاناقة والابداع، حاجة الله يبارك fini وثقيله ربي يبارك dure. toujours l'antitache كما راكم تلاحظوا خاوتي، حاجة ما شاء الله باش شوفوا لي ربي يبارك الكرسي ب les retours، شوفوا لي هذيك الانحناءات شحال شابين خاوتنا. حاب يقول الانسان اللي يكون مريح على هذا الكرسي راح يتبارطاجا سوا سوا دارو على حساب الكرسي، حاجة ما شاء الله خاوتي. نبازي لكم على الكرسي parce que هو الصح لازم يكون صحيح، لازم يكون مفيني ربي يبارك كما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة ما شاء الله. la table تاعنا خاوتي كما راكم تشوفوا فيها les pieds carrés durs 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 و toujours le vert galaxy. حاب يقول حاجة luxe luxe خاوتي. صح نجرب لكم القعدة، انا نريح ونقول لكم قابلني تشوف مريحه ربي يبارك خاوتي. نتمنى تكون في كامل البيوت الجزائرية. وحبيت نقول لكم بمناسبة قدوم رمضان الكريم واش درنا لكم، ربي بلغنا واياكم قولوا امين. ها يا صحة خاوتي كيما راكم تشوفوا درنا لكم cadeau شباب. واش يجي فيه ال cadeau؟ يجي فيه هذوما les couverts صح، حاب يقول فرشيطه ومغرف، احنا ما ناكلوش بالموس خاوتي. ودرنا لكم هذا حنا نقولوا له الطيفور، كتبوا لي في les commentaires نتوما واش تقولوا له. ودرنا لكم les assiettes بالعربية طباسه، وكاين اللي يقول لهم تباسه. ها ليكم خاوتي، حاب يقول يجوا فيهم 4 pièces plus هذا الكاس، وعندكم الطاس في ال huit chaises خاوتي. راح تستفادوا بثمانية كيسان وثمانية طباسه وطوافر وصوالح وكامل. و bien sûr خاوتنا عندكم هذا كيما راكم تشوفوا فيها تدوها صح. كامل راكم تحوسوا على le prix، ال prix تاعها كيما راه ياك خاوتنا ماشي 16 مليون و800 وبلا service، راح تدوها بال service بسعر 14 مليون، تخفيض لمدة 10 ايام فقط. 10 ايام خاوتي، 10 ايام اكرر واقول، ماشي كي تنتهي المدة تقول لي كيف اخويا عبد الرزاق ولا شفت لحقت retard، التالي ما يلحقش خاوتي. من الاخر 10 ايام 14 مليون كما راك تشوف فيها. هذه في ال six chaises في ال huit chaises، راني نخمم في ال six chaises، روح نشوفها في ال six chaises. six chaises تاعها disponible كيما راكم تشوفوا فيها. حبيت نوري لكم ال service في ال blanc، كاين اللي حبوا في ال blanc كاين اللي حبوا في ال noir، حنا كلش كاين خاوتنا، même les services وفيهم les couleurs خاوتي. 10 ايام ال promotion، ما تضيعش الفرصة في ال six chaises 12 مليون واصله حتى لباب الدار و10 ايام خاوتي. السلام عليكم.